الى هبطنا لتحت غادي نلقاو واحد المبيان اللي تيبين لينا ثلاثة العناصر اللي مهمه، اللي هي ال chiffre d'affaires اللي قلنا الكمية اللي بعتي مضروبة في الثمن بشحال بعتي، و le coût de revient اللي هي التكلفة تاع المنتوج كامل اللي كتبيع من A حتى Z، و la marge هي داك الهامش الربحي في المنتوج ديالك. هنايا خدينا نتائج اللي اعتباطيه. الا شتي هنايا غادي تلقى ال chiffre d'affaires صغر من le coût de revient، وهاد الحالة ما يمكنش. Par contre مع العكس، ان هاد الحالة هي اللي خصها تكون، خص يكون ال chiffre d'affaires كبر من le coût de revient و la marge nette كبر من le coût de revient. هنا ماشي بالضروري la marge nette تكون كبر من le coût de revient، ولكن كاينه قاعدة وحده اللي كتقول بان ال chiffre d'affaires تساوي la marge زائد le coût de revient. يعني الا جديت الخضر حطيتو فوق الاحمر خصو يكون قدو قد الزرق. وبلا ما نوصيكم اصحاب الفلوس على ديك j'aime و abonner وكملوا ال formation معنا.